السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعي قناة تعلم الكهرباء من الصفر. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعرف كيفية استعمال فند كورس دون ان سيركوي إلكتريك. كما راكم تشوفوا لهنا هذا الشيما دو فند كورس بور فير مارشي ان كونتاكتور. كما راكم تشوفوا درنا الكونتاكتور تاعنا كما راكم تشوفوا، وعندنا الكونتاكت اوكسيليير تاع الكونتاكتور، وعندنا الاس 2 سي لو فان دو كورس تاعنا سي الاس 2 هو اللي مشيناه الاخر. c'est-à-dire سي ان يولي سي ان بوطون مارش كي نديرو اون اكسيون يولي يفيرمي هذا الكونتاكت تاع الفان دو كورس تاع اس 14 كما راكم تشوفوا في هذا الشيما. مشينا الكونتاكتور تاعنا كما راكم تشوفوا. إذا حبينا نطفيو هذا الكونتاكتور نضغطو على الاس ان تاعنا كما راكم تشوفوا، وهذه ولهنا عندنا 95 و 96 سي لو رولي دو بروتيكسيون، سي لو رولي تيرميك. فوالا، والفوق عندنا الديجونكتور كما راكم تشوفوا. هذا السيركوي بور فير مارشي الكونتاكتور تاعنا. دروك نشوفوا كيفاش نديرو كيفاش نبلاصيو الفند كورس في السيركوي تاعنا. فوالا، دروك كيما راكم تشوفوا راني درت السيركوي. دونك جيت من ديجونكتور رحت ل 95 وخرجت من 96 من الرولي تيرميك، ورحت البوطون اري تاعي الان وخرجت كما راكم تشوفوا، وخرجت من الدو. خرجت من الدو دونك درت دو فيل، واحد راح الفند كورس، واحد راح الكونتاكت اوكسيليير اوفر اوروبو تاع الكونتاكتور تاعي كما راكم تشوفوا. فوالا موضح في هذه الصورة. فوالا، دونك دخلت في التراس 14 تاعي. فوالا، نورمالمون يبان هاد البوردين. واحد اخر رحت الفند كورس تاعي التراس الثاني كيف كيف، ومن بعد كما راكم تشوفوا نورمالمون نوضح في هذه الصورة. دروك نخرج نروح ديريكتومون نكري ان بوين كوماند. دروك نروح للسورتي تاع ال 14 تاع الكونتاكتور تاعي، ومن بعد نروح لابوبين كما راكم تشوفوا. فوالا كما راكم تشوفوا من لابوبين نروح للمتر تاعي. دونك دروك نديرو ليسي تشوفوا. دروك نضغط على الفند كورس تاعي يكسيتي الكونتاكتور كما راكم تشوفوا. فوالا كما راكم تشوفوا ندير لاكسيون. فوالا كما راكم تشوفوا الكونتاكتور دروك يشتغل يمشي. إذا حبينا نطفيه نضغطو على لو بوطون اري تاعي. فوالا كما راكم تشوفوا نورمالمون الصورة موضحة. دونك هذا كي نحبو نستعملو لو بوطون ستادير لو فان دو كورس بور فير مارشي كونتاكتور ولا ستادير يشعل لنا اللومب، ولا توجور نديرو اونسيري بارابور هذيك لا اللومب ولا. دروك نشوفو كيفاش نبلاصيو الفند كورس تاعنا يفتحنا السيركوي، ستادير ولا يطفينا لاباري تاعنا. كما راكم تشوفوا عندي الاس ان تاعي هو اللي هو الفند كورس، وعندي الاس 2 ستادير سي ان بوطون مارش، بوطون بوسوار بور فير مارشي الكونتاكتور تاعي، وعندي الكا ام 1 الكونتاكت اوكسيليير 33 34 ستادير سي لو مانتيان دو كونتاكتور. فوالا دونك كي نضغط على الاس 2 تاعي يفيرمي السيركوي يمشي الكونتاكتور تاعي. كي نديرو لاكسيون سور لو فند كورس تاعي ال 11 12 كما راكم تشوفوا يفتح السيركوي تاعي ويطفى الكونتاكتور تاعي ولا لا لامب ولا الموتور ولا الحاجه اللي درتها باش تشعل ولا تطفى، تدير يطفيها كما راكم تشوفوا. نديرو توجور اون سيري، c'est-à-dire quand il s'agit de la fermeture. فوالا دروك نشوفوه براتيكمون نديرو المونتاج تاعو. فوالا دروك نشوفو كيفاش نديرو الفند كورس تاعنا في السيركوي ريالمون، c'est-à-dire يدير لنا السيركوي تاعنا رابح. دروك نبداو
دونك عندنا البوطون مارش. بلا بلاصينا الفان دو كورس في هاد البلاصة، درك بلاصينا البوطون مارش وبلاصي دونك نجيو من لي جونك نروحو ل 95 نخرجو من 96 وندخلو الطراز بليتون لو 11 تاع لو فان دو كورس تاعي، تدير لو كونتاكت فيرمي اوروبو كيما راكم تشوفو. ومن بعد خرجت من الفان دو كورس تاعي في الدوز كيما راكم تشوفو، ودخلت البوطون مارش كيما راكم تشوفو. ومن بعد كيف جي كري ان بوان كومان ورحت ثاني للمانتيان تاعي تاع الكونتاكتور كيما راكم تشوفو، وخرجت من البوطون مارش ثاني رحت ديريكتومون لاسورتو تاع المانتيان تاعي كيما راكم تشوفو. ومن بعد من لاسورتي جي كري ان بوان كومان ورحت لابوبيل تاع الكونتاكتور تاعي ام ان كيما راكم تشوفو. ومن بعد بيان سور نزيدو ندير المثل في الأ2 بليتو تاع عفوا تاع الكونتاكتور تاعي. دروك نديرو ليسي كي تشوفو نضغطو في البوطون مارش اللي هو هذا البوطون بوسوار فير، نشوفو كيفاش فوالا. دروك نشوفو نديرو ليسي فوالا. دونك نضغط على البوطون مارش كيما راكم تشوفو، هاو الكونتاكتور تاعي يمشي كيما راكم تشوفو. دروك نضغط على الفان دو كورس تاعي فوالا. فوالا الكونتاكتور تاعي ولا كي نضغط على الفان دو كورس تبدا كي ندير لاكسيون يفتح السيركوي فوالا. فوالا دروك عفوا ضغطت في البوطون مارش اكسيتات لا بوبين. دروك نضغط الفان دو كورس اون ا في لاكسيون et le contacteur voilà. إلى هذا لقد وصلت إلى نهاية هذه الحلقة، أتمنى أن استفدتم. إذا لديكم أي سؤال أنا في الخدمة. إلى هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في الحلقة القادمة إن شاء الله.